السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. كنزه يا كنزه، كنزه انت اللي بغيتي لميمتك، بغيتي تعاونيها وبغيتي ديري لها عملية وبغيتي توقفي معاها وبغيتي تخدمي خدمة وتجيبي لقمة الحلال وبغيتي وبغيتي وبغيتي، ولكن ربي سبحانه وتعالى لانك انت مرضية ومسقيه ومؤدبه، ما فيك شي حاجة اللي خيبه، وما عمرنا نهار شفناك خرجتي في اول منبر مع مول طاكسي، ما عمرنا شفناك. ديما الحمد لله، الله اللي عالم بيك، مهرسه كاملة مشخشخه كاملة، ما فيكش شي عظام صحيح، وكتقولي والحمد لله والحمد لله بنتي، الحمد لله والشكر لله، انت راكي مرضية. بقاو معايا خوتي تتسمعوا السي يوسف اشنو غادي يقول. سبحان الله العظيم على هاد البنت كيفاش دايرة، اشنو دارت الله سبحانه وتعالى تخلاته يحبها هاد الحب كامل. لكن اخوتي هي مرضية ثاني، هي مرضية والديها والحمد لله. خوتي مرضي والديه عمره ما يخاف، ديما ديما الطريق الخير ديما جاية، وخا يسدوا عليه البيبان وخا يوقع عليه اللي وقع، كي غادي كيجي الفرج، لانه مرضي مع الله ومرضي مع والديه. بقاو معايا. ديك النية ديالها وداك الخير اللي بغات لك، راه داكشي علاش ربي سبحانه وتعالى كتب ليها دابا العالم كله عرفها وعرف اخلاق كنزه كي دايرة مسكينه. سبحان الله خوتي، سمعتوا السي يوسف اش قال؟ هي بغات تعاون ميمتها وبغات غادي لطريق الحلال والطريق الصحيح، ولكن ربي ما خيبهاش. فعلا تعذبات وتكرفصات وتهرسات وتشخشخات. شنقول لكم، حتى الماكلة ما كانتش كتاكل. انا جاتنا اليوم عاد عرفنا امتى كانت كتاكل ومعاش ووقتاش، كتضل نهار كامل وهي جيعانه حتى الليل، مع 10 الليل عاد كتعطيها خويز صغيور فيه شوية الزبدة ولا شوية فروماج. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كي غدير هاد البنت تا غتحن في هاد السيدة اللي شخشختها وجوعتها وخلاتها عرضه للتعذيب، عطاتها التعذيب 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 التعذيب، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وهي يا عندها وليداتها، واش ما كتحش هاد الانسانة؟ اشنو دارت لك هاد كنزه مسكينه كاع؟ اشنو دارت لك في ملك الله؟ واخا ما شنو دير ليك ما غادي ديريش فيها هاد الحبس، وراه كيعطيوهم الخبز حتى كيشبعوا، الحبس وكيعطيوهم المرقه حتى كيشبعوا، الحبس وكيعطيوهم خطره وقيله انا ما عارفه شحال على ما كنسمع كيعطوهم الحيمات. اش غنقول لك، لا اله الا الله، حسبي الله ونعم الوكيل. في الليل ملي كتنعس حتى كتبدا تغوت، ما باقا كتخاف على داكشي اللي داز عليها، بحال كتحلم كتبدا تغوت في الليل، كتبدا تهضر بوحدها، تنقول لها مالك صاحبي، بسم الله عليك بسم الله عليك، عاد كتفيق، عاد تقول لك ما مالي والو، ما عقلتش شنو درت انا، اش كنت كندير؟ تقول لي راك كنتي داويه، كنتي كتهضري بوحدك. تقول لي ما حسيت والو، راه باقا كيجيني داكشي كيجي بين عينيا ملي كنعس، كيحجل داكشي بين عينيا، وملي كتنعس شوية كتولي تغوت ما كتعقلش. ايوا داكشي اللي داز عليها ماهوش ساهل، راه بزاف، راه تمحنت وتكرفصت. الحمد لله راه ما حدا كاع عاد ولات شوية، عاد يبان وجهها كيشبه الناس، ما راه كانت الصفة ديالها ما بقاتش كتعرف. انا ملي شفتها المرة الاولى ما عرفتهاش، على حقاش وجهها كحل، تحت عينيها ازرق، نيفه قداش، الودن كتسيل بالدم، الفم منفوخ، سنان اللحم ديال السنان ديالها منفوخ، قنانفها منفوخين، كانت ولات في واحد الصورة سبحان الله العظيم، تقول لها ما هكاش. كون ما كانتش بنتي ودا كنقول ماشي هكا هادي، راه شي كيفاش راه تبدلت ولا اشنو، راه بزاف داز عليها، تمحلت بزاف. الحمد لله داكشي. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. داز عليها المحاين، داز عليها العذاب، داز عليها الجوع، داز عليها ما خلا ما داز عليها، والحمد لله. ديما مسكينه هي كتقول الحمد لله بخير وعلى خير والحمد لله. خرجات مسكينه الوجه ديالها ما كيتشافش، ما كتعرفش، كلها زرقاء، وكتخرج ام مشغله وكتقول لا هادشي ما كاينش، هادشي كتخرج مفرعنه كتقول هادشي ما كاينش، هادشي غير جات. وحطاتو على بنتك، ما زعما ما دايرة مسكينه بنتك حتى شي حاجة، كانت مهليه فيها غير هذوك الحوايج اللي جات بيهم، بقات بيهم. ملي كتبغي مسكينه غير تنقي حالتها كتصبنهم في الليل، بعض المرات كتلبسهم وهمايا فازقين فازقين على لحمها مسكينه ومضروبه، والله اللي عالم بيها، وجيعانه ولا حيله، لا حيله، لا حيله مع الله، لا حيله مع الله. ربي كبير، نهار ملي كيبغي ربي يفك واحد الانسان في واحد الساعة، سبحان الله العظيم. ربي كبير، ربي لما بغاش لك واحد الحاجة وباغي لك العمر طويل وباغي الناس يحبوك، راه غادي يعطيك طريق اللي غادي تمشي فيها. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تكرفسات وتعذبات وتمحنات والحمد لله. تحياتي للمغاربة كاملين، وتحياتي للسي يوسف، وتحياتي للأطباء، وتحياتي للقضاء النزيه. ديالي مع الام ديال المشغلة، وكانت قالت في الجواب ديالها، دوات على الناس وعلى العمام، قالت لك الكل كيقول لها يكون خير، انت بوحدك اللي قلتي ليها لا. هذاك السيد اللي معايا اللي هو نسيبي وراجل بنتي وولد لوسي، بحال تعرفيه ولد عم راجلي، قال لي لا يكون خير، بغاها باش تخرج، قال بغات بقات بغات تخرج ولا تباركه ولا كتغوت وكتهضر بزاف وباغا تتسخف وباغا تطيح. قال لي يكون خير يكون خير، عاد خرجت ما بغاتش تخرج. من المرة الاولى ما قبلتهاش، قلت لها ما يكون، ما غنقول لك والو، قلت لها عمر ذاك التنازل ما يكون، لا شوفي ذاك هذيك تاقيه بنتك وهذه بنتي. قلت لها لا ما تقوليش لي هاد الهضرة، هاد الهضرة ما كايناش. قالت لها شوفي يا بنتي، هي كتجي عندي كنتهلا فيك كتاكلي. قلت لها بصح؟ قالت لي، قالت لي كنمشي عند الحاجة كناكل كنشرب، واني ماشي دائما، على هذيك شهر 3 شهور شهرين عاد لا مشاو عندها، ما كيمشيوش عندها دائما. ملي كتمشي عندها عاد بحال كتقلع منها الجوع، كتاكل عندها. الصراحة ما غاديش نكذبوا احنا شو راه الحال نقول. سولتيهاش انت الا كانت شي حاجة؟ مشيتي عندهم وبغيتي طيحي وكتغوتي، ما كيما طحتي يا لاله الحاجة ملي كانت كنزه كتاكل في العصا، ما كيما ملي حيدتو ليها الاسم ديالها ودرتوها نزهه، وفي اي من في المنبر الاخير كتكتري على نزهه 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 نزهه، لان محيدين لها داك الاسم ديالها، حيت بنتك سميتها كنزه وما بغيتيش الاسم ديال بنتك تكون حتى مشغله حتى هي كنزه، لان سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى ملي كنكونوا في كروش منا عطينا واحد الاسم، الله سبحانه وتعالى هو اللي عطينا داك الاسم، عاد كيجي عند الانسان ملي كيقولوا فلان راه هاد التلاد راه غادي نسموه كذا وكذا، مثلا كنزه. الله سبحانه وتعالى اللي هو اللي عطيها هاد الاسم، وانتم حيدتوه ليها وجردتوا ليها الاسم ديالها ودرتوا ليها اسم اخر من غير الاسم ديالها. ما كيما تحتي ملي كانت كتاكل في العصا، ما كيما تحتي ملي هي جيعانه وكتجي فعلا هي كيشكروك، كتجي ملي كتجي عندك تعطيها الماكلة كتشبع داك النهار كتشبع، ولكن ملي كترجع عند البنت ديالك كتخليها صايمه نهار كامل. حنا راه ملي كنصومو راه مع المغرب كنتسحروا في الصباح مع شو على حساب مع الفجر، وكنبقاو حتى المغرب. انتي دايرة ليها تقريبا اش غنقول لك نهار كامل، نهار كامل وهي جيعانه، الليل كامل وهي جيعانه. نهار اللي كتعطيها بنتك الماكلة كتعطيها خبيز في الزبدة، خبيز حتى ما كيشبعش، وكتعطيها ولا فروماجه كتمرمدها فيها وكتعطيها ليها. وهذيك راه كل ما خافتها تموت ما غاديش تعطيها لها كاع نهائيا. علاش دارت لها هاد الحالة؟ بغينا غير نعرفوا هاد البنت ديالك علاش انتقمت من هاد البنت وخرجتها، دخلتها في وجه وخرجتها في وجه اللي ما كيتشافش، اللي كيخلع. حنا كمغاربه تخلعنا من هذاك النهار اللي شفناها فيه. دابا عاد تبارك الله والحمد لله، ها هو يلا بداو الملامح الزوينين بداو كيبانوا عليها، ولو مسكينه مدقدقه ما مخليه. خوتي هاد البنت هادي خاصها، راه كما قالت لكم الام ديالها راه ما كتنعش، راه كتبات تغوت، كتبات تخايل. ضروري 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 ومؤكد، ضروري ومؤكد، وفي اقرب وقت خاصها طبيب نفساني. وراه واخا يكون طبيب نفساني راه ما عمرها غتنسى هاد الشيء اللي وقع ليها.